تم التعاون لافتتاح الشجرة الميلادية مع مطعم روزمارينو بقرية معلة الرياضية. نحن هلا تم التعاون على فترة تقريبا فترة شهر، شهر وشوي، لحتى نقدر نحن نطلع بهيك تنظيم نوعا ما جيد. وبنتأمل نحن لسوريا والخير كلياته بالميلاد، وإن شاء الله كلياتنا نعيش أجواء ميلادية ونعيش أجواء بسوريا كتير ننبسط فيها.